لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. راح أشرح لكم بهذا الفيديو شلون بينت حبات المطر بشكل واضح، وشلون ضفت صوت المطر والرعد على الفيديو من خلال برنامج كاب كات. هذا هو. بعد ما دخلت على البرنامج وصار الفيديو جاهز داخل البرنامج، أضغط على الفيديو، أسحب هذا الشكل، أختار هذا الخيار اللي هو الإعدادات، أختار أول خيار، أزيد هذا الخيار 16 يكفي. بعدين تشبع الألوان يكفي هذا العدد. بعدين الإكسبوجر يكفي 25. بعدين الحدة، وهذا الخيار هو اللي راح يبين لي الشغلات الدقيقة بالفيديو مثل حبات المطر أو الشغلات الصغيرة. مجرد ما أسحبه بهاي الطريقة راح يبرز لي الشغلات الدقيقة. راح أسحبه 85. بعد ما انتهيت من الألوان وزيادة الحدة، أضغط إشارة صح، أختار الموسيقى، أختار هذا الخيار. بعدها راح أدخل على هذا الخيار وأختار صوت جاهز لصوت المطر والرعد. هذا هو. أضغط على زائد وصار موجود الصوت على الفيديو. بعد ما انتهيت من مونتاج الفيديو، أدخل على هذا الرقم 1080، أختار 60، بعدين هذا السهم، وبلش الفيديو يحفظ عندي وبس.